السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مباركه، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو يا ربي. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم بريوات ديال الكاوكاو. المقادير هي قدامكم. عندنا هنايا كاوكاو، هنايا كاوكاو شريتو هكا مقشر، تقريبا هنا شي 400 غرام. الجلجلان هنا تقريبا شي 100 غرام. سنيده، القرفه، الزهر والورقة، تقريبا شي نص كيلو ديال الورقة، والعسل بطبيعة الحال اللي صاوبت معكم البارح. دابا غنبداو باذن الله. اول حاجة كاوكاو خصني نمسحو من الغبرة. غادي نفزك واحد الشيفونه، واحد السربيته، وغادي نمسحو. دابا هاد السربيته هنايا فزكتها بالماء وغادي ندير عليها كاوكاو بطريقة سهلة. الا بغيتو تشريو هذاك اللي بقشورو شريوه. هذاك دابا اللي بقشورو خصكم ضروري تسخنوه في الفران باش يتقشر لكم. ديروا ليه هاك، انا خديت هذا باش نقصوا علينا شوية ديال التماره، راه ما زايدش في الثمن على اللي بقشرته، ما جايش عليه بزاف. دابا غادي نحمر كاوكاو. غندير شوية ديال الزيت، ما نديرش بزاف. دابا خصنا نقتصدو، الزيت غالية، مازال تابعنا القليان. صافي نحاولوا نلبسوه بهاد الزيت هادي. ها هو الكاوكاو ديالنا هو تحمر، والجوج انا سخنته ما حمرتوش. دابا غادي نطحن هاد الجوج طحانه. اول حاجة غادي ندير الجنجلان، ضروري ما تنقيوه وتغسلوه باش يكون عامر بالغبره والتراب. صافي الجنجلان ها هو طحنته. دابا غادي نطحن كاوكاو. ندير معلقه ديال القرفه، جوج معالق ديال السنيده، ما تكثروش الحلاوة مازال غيتعسلوا. معلقه كبيرة ديال الزبدة، هنا راه كاين مسكه الحرة مع سنيده دقيتها، شي تقريبا شي 5 ديال الحبات ديال المسكه الحرة، واحد قبيصه ديال الملح. ها كاوكاو شوفوا كي طحنتو مزيان حتى طلق الزيت ديالو. انا راه درت 4 د المعالق ديال السنيده، زدت واحد 2 معالق واحد اخرين. صافي غادي نديرو مع الجنجلان. صافي دابا غادي نجمعو بالزهر. غنبقى ندير الزهر حتى يتجمع ليا هذا. دابا مع كاوكاو مطحون مزيان راه دغيا غادي يتجمع، ما يحتاجش الزهر بزاف. كتجي غزاله هاد العقدة ديال الكاوكاو والجنجلان، شوفي كي كتجي معلكه غزاله غزاله. دابا عندي نص كيلو ديال الورقة هذه الكبيرة، غندير لها بحال هكا، غادي نقسمها على النص. صافي انا غادي نديرهم في الميكا باش ما ينشفوش. صافي ونخليها في الشريط ولا غادي نبدا به. صافي انا كنهزها بيديا بحال هكا، تندير ها صافي وكنحطها. شتي هي اصلا ما غاديش تبقى مكوره، خصنا نحلوها. كنجيبوها لهاد الجنب هذا شتي كتجي مثلث، عاوتاني كنجيبوها للجنب الاخر. صافي كنقادوها بيدينا بحال هكا، كنبقاو نجمعوها بيدينا. ها شتي صافي ونجيبوها عاوتاني لهاد الجنب هذا، كتبقى غادي هكا نفس الطريقة مثلث. نجيبها لهاد الجنب الاخر بحال هكا وانت غادي. شتي خاصك من الاول تبدا مثلث، الا ما بديتيش من الاول مثلث راه ما تجيش البريوه زوينة. شتي غير زعموا عليها، ما تخافوش منها، راه كلشي ساهل. تبعوا الطريقة مزيان وان شاء الله كلشي يجي زوين. الحاجة ديال الدار كيف ما درتو ليها كتجي زوينة. بريوات انا ساليتهم، خليهم ينشفوا. قدرت حتى الغد لي كاع عاد كملوهم ولا حتى الليل بحال هكايا. المهم خصهم ينشفوا مزيان، عاد من بعد نقليوهم ونعسلوهم. صافي دابا الزيت نخليوها تسخن مزيان، ومن بعد نقصوا عليها ونديروا بريوات يطيبوا. تبارك الله كي جات غزاله، هادشي جا فيها واحد اللون واعر ذهب غزال.